السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى البنات اليوم هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الدنجال بالشرموله، كيجي زوين، كترافقيه مع الحوت ولا مع شي كراتان. المهم راه كيجي زوين. انا هنا عندي دنجالات كبار، واخا زعما كينسيمانو هما في الثلاجه ولكن باقيين مزيانين. السلام عليكم المتتبعاتينو، ماني كانت كامل لاباس داروند كلشي على خير. نتمنى ان شاء الله الفيديو هذا في الخير كنتي في بخير وعلى خير كله ان شاء الله. تفجي جنت فهمت الخواطر ننت غادي ان شاء الله دير نشارك بيت الجانب اللي موتقا الشرم ولا تيتقلو هذه التشكاتي فرخيني فولكي تيترافقتي اما دي سلمان اما د الكراتان لان تريت غير تيدارين كيس السرديل بحال تي بغاتي فرخين تاع السرديل وكديري فولكين. هذا السكر على الطريقه ولا انت ديجا شارك خديمه الطريقه يد تعمر الشعريه الصينيه د الشرموله هذه حتى كتنتي فولكي غفران صافي في لونطور تو بغات الفرخين. هنا البنات هاد الدنجال نقص لي غير هاد الجلده هكا باش نقطعو دواور ونديرو في هاد سميتو نرش عليه الملح ونخليه حتى يطلق داك الماء ديالو. هانتوما البنات شتو الدنجال راه زوين واخا كبير زوين. غير الفرخين هادي راه دبيغ الدنجالات بيت الجان سنتين كلش الحيط بيت الجان الدبيغ غراسين مدينه تيسنت اش اختار كي غيطلق كلشي هو ما كلشي تحامنا اللي كيسيلان كوداني المدينه غرس الشرموله اللي داز صغير قلوخت اذا تفرخين كاتين كاخ سكر لا مارش فوغ دار سكر ساعه نتوادا والله الا ساعه مزيان. غير كاد مره بنادم ما يفوغ يمس شويه عرفت تنشاط تميخ كتقول تخدميه راه ملي تشكى الخمول اللي عكز. دابا البنات بلا ما نطول عليكم راني غنقطع الدنجال ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما معايا البنات. هنا البنات غنشارك معكم واحد القضيه بالنسبه لهذا بالنسبه للقادوس ديال الشارجه باش ما يطبوش عليكم، حيت وقت ما صاوبنا الحوته ولا الدجاج ضروري كتخنق لينا هذه الشارجه. انا كندير هذه البنات هادو اللي كنجيبهم من عند كنتقداو فيهم في الحانوت كتحط هكا كنحلها. دابا انا غنشلل هذا السرديل وغنخوي هذا الماء. عرفتي البنات راه ما كيدوز ديك والو سميتو القادوس وعاد ملي كنسالي عاوتاني داك الماء كله كنخوي في هاد الصاشيه هادي. هانتوما غتشوفوا معايا البنات الا كملت هانتوما غتشوفوا. كما قلت لكم البنات هانتوما ما تقولوش واش نقيت هنا الحوت وتقول واش كاينه شي قشره ولا هذا الشيء، راه كلشي ها كدير هاد الصاشيه كتخوي فيها كلشي داك الريوس ديال سميتو داك الماء كله داك البان ديال الماء كتقلبيه كلشي في هاد الصاشيه وتخليها هنا تقطر مزيان وعاد كتعبليها كديرها في لابوبيل ديالك. شارك خدمت تفرخين الطريقه هاد لي سكارون كيزو ديال السيرتا فلوس ولا يسلمان هاد الصاشيه غير داك تفيت كلشي البانيون وماني السيرتا يسلمان باش هذا ما تخنق حتى الشاريش غير هذا الشاريش تنقي صافي. هذا كون كيسال تست غدا كيقطر ولا غدا مثلا كنطلبوا تست تقطش الخاطر صافي دون عاد استيد حاشا كنت الزبل. شارك ديال الطريقه هذا تكون بزاف ميدنا تعاني غير القضيه يدنا انت الشاريش لو قلنا نعدي سلمان ولا فلوس ضروري الشاريش تتخنق. الطريقه هذا تفرخين اعتمد فلاس اعتمدوا عليها شقه سيدني شتي الحيط صافي غير اعتمدوا على الطريقه هذه راه ما تبقاش الشارجه تخنق لكم البنات. وهانتوما معايا ان شاء الله تنوجد السرديل ونوجد الشرموله وهانتوما معايا ان شاء الله. هنا البنات قلت زعما واش درت ديك اللي كتزرب باش ما نطولش عليكم ساعه القطعه كاع ما كتفيلمي صافي. هنا غنزوقوا بالحمض وبالفلفله
يجي البنات رائع جدا جدا جدا. بعدا بغيت نشكر البنات اللي صيفطوا لي، اللي كتبوا لي زعما التعليق، كنشكرهم بزاف بزاف واخا قلال، والله الا فرحوني قسما بالله. ايوا كنتمنى ان شاء الله تكبر العائله ديال والي ناعمه القناه ديالي ان شاء الله. بعدا تيفرخيني غاس زيت العود. هاد الزيت العود البنات كيصرع هاد السترتيل هذا، ما ديري لا مطيشه لا والو والو والو. صافي راه غنديرو نخليه تنقرب البنات نوجد الدنجال عاد نديرو، حيت هو راه ساهل يطيب، ولا هذا زعما ما كيحتاجش طيب بزاف. صافي تيفرخين هاد السديله تيوجد، غتقل غير الدنجال يطلق يومنا مزيان باش قداش غديو نتا شارك غا الشرموله اللي صرات ديال الديس خلطري ان شاء الله. هاني رجعت معكم البنات. دابا انا درت قزبور ومعدنوس، غندير 2 معالق ديال التحميره على حسابكم شحال ديال الدنجال اللي عندكم. كمون غندير غير راس المعلقه، ها هي الابزار راس المعلقه، والملح بحال الشرموله ديال الحوت، غير هي ما كنديرش فيها الزيت وما كنديرش فيها الخل. اما راه بحال الملح كاع ما خصني نكثرها لانه راه رشيتو بالملح. هنا غندير البنات الثوم، هانتوما شفتوا داك الماء اللي تلقى البنات، الدنجال ملي كنديروا ليه الملح كيطلق الماء. والدنجال ديما ما عمركم تاخذوا الدنجال يكون قاصح، الا غتشري الدنجال بقى ديري ليه هكا بيديك باش تشوفي واش الا كان قاصح كيكون كله غير زريعه. صافي غادي تيفرخينا تيغن القزبور المعدنوس، التحميره، الابزار، الكمون، تيسنت، تيسكرت. صافي ديالها ندير غير الماء ديال الدنجال هاد كله شرمر غير كتشرموا ليها. كتبان شي حاجه ولا ما كتبانش؟ شحال من خطره كنصور وكنصور غير الخوا، ولا كنسى ما كنورك على ديك البوطونه اللي غنبدا نصور. ها هو البنات كله تكشم الشرموله هادي مزيان. هاني رجعت معكم البنات من بعد ما درت الشرموله لداك الدنجال. هنا عندي 2 بيضات نضربهم هكا مزيان. هنا عندي 2 بيضات، هنا عندي واحد شويه ديال طحينه الفرص، هنا عندي السميده. الا بغيتي ديري الفينو ديري الفينو. هنا عندي دابا السميده، غندير السميده كنديرو بعد الخطات بالفينو. هنا البنات غنبدا نهز داك الدنجال وندير ليه الطحين. بسم الله، نسوسو من الطحين بحال هاد الطريقه هكا. من بعد كنديرو في البيض، ومن بعد كنديرو في السميده. كيجي البيني ديال الدنجال البنات رائع. هذا تيفرخينا كاين اللي تزرم ديال غير داري غير سنه تقلاي، داري غير ديما كوكول الفرص ديال السميده الحلوه. يقدر ندير لا السميدات كنبغي غير الفينو، كنكون القمح الفينو. صافي لما ديت الدكات غوكل عاد الدكات تقلاي، الدكات لما ديت السميدات الدكاتينو. حتى شوف الطريقه هذه فولكي غير سموم الزيت. بسم الله، الزيت راه طابط. نتمنى ان شاء الله كنت يعجب الخيره اللي يسكر الصاد. جربوا علاش لا، جربوا ترى لا الخباط انا يسكر الدجاج يعجبك كاينين كيبغى عليك ان شاء الله. صافي على دار الدور السلمه راه كيحصل راه كلشي الكميه ديالها الا كنتي ديرها في الفرخين.
هنا البنات غنشارك معكم لاصوص باش كنرافق هذا الطنجال هذا. هنا درت واحد الحبه ديال الثومه، شويه البزار، شويه الملح، غندير واحد شويه الخل، ندير شويه الزيت البلديه، بغا يدير الزيت الرومي يديرها ماشي مشكل، بحال فينيغريت. نضرب بها هكا البنات مزيان. هاد لاصوص كندير حتى الدنجاله قليناها بوحدو ولا شي حاجه هكا مشرمله ولا كتغمسيها كتجي زوينه. هذا تيفرخين غير لاصوص ديال سيمي كنت زيت العود ديمي كنتي سنديمي البزار ديال واقع ندي سكرت الخل. لاصوص درت نزرايا الدنجال هذا الدنجال من بعد ما ينواتي فرخين تميكسي التشكه فول كي تغمسي الماء ديال لاصوص هات نشتا. بسم الله. ان شاء الله تيفرخينا تتجرب نتا كون تعجبك غير دقيق تيفرخين شلا طماطيشه ماشي دوزارين ديمي كنتي سنديمي البزار ديمي كنت الزيت الخل هذيك كلشي القوامنت غير تلاغني تاع الرمان درا كضيع ني بالك استدغاء غير تفات فولكي ولا ما يضيع. يسلم صافي السليري قربينو معنوق صغات حتى دابا غير باش نترفق ان شاء الله بالخير هذا. ايوا يمكن غدا انايا يمكن نديروش يمين فولكي قيس مشكل الفوائد ما تيشادو زعما فولكي الدنجالاتي ماشي ديما بنادم ريسكا زعما كاين الحاجه تيقلان مره. هنا كيما شفتوا البنات الدنجال راه وريتو لكم راه كيجي البنات زوين كيجي رطب. هانتوما كيجي شفتوا كيجي رائع مع هاد لاصوص وهاد الشليضه ديال المطيشه والبصله. انا هاد الرمانه غير كاينه تما خفت على الضيع درت ليها هاد الطريقه هادي. السيدي راه حتى هو قرب يوجد. ايوا كنتمنى البنات هاد الفيديو يعجبكم وما تنساونيش من لي لايك وشي تعليق يكون زوين ونكون ان شاء الله خفيفه ظريفه على قلبكم. هذا دي فرخين درتني الله يني كنت اينو ان شاء الله السدينا نتداوغ باش هاد الجوج هادي يمكن غتنش بالصحه والراحه حتى كوني نتي لان يسكن كرنشهي ولا انت بصحتنت هاتي تشل هنا الوافول كيد على خير ان شاء الله. ومن هنا كنقول لكم البنات بسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.